بصي يا ست الكل، لو نفسك في أكلة طعمها يخلي الكل يسأل عملتيها إزاي؟ كملي الفيديو. النهاردة هنعمل دجاج بالزبدة والكاجو والكريمة، وصفة غنية وطعمها مختلف، وكل لقمة فيها هتحسسك إنك بتاكلي في مطعم راقي. والسر مش في المكونات بس، السر في كام تكة صغيرة في التتبيلة والصوص هتخلي النتيجة حكاية تانية خالص. هنحتاج نص كيلو صدور فراخ متقطعة مكعبات متوسطة. نشفي صدور الفراخ كويس بمناديل المطبخ قبل التقطيع علشان ما تتزحلقش منك. قطعي الفراخ عكس اتجاه الألياف لو عايزاها طرية وسهلة المضغ. لو الصدر سميك ممكن تقسميه بالطول لقطع أرفع قبل ما تقطعيه مكعبات. حاولي تخلي حجم المكعبات متقارب. ونضيف عليها عصير ليمونة، معلقة كبيرة خل، معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، معلقتين صغيرين توابل مسالة. معلقة صغيرة كمون، معلقة صغيرة كركم، معلقة صغيرة فلفل حار أو بابريكا، ملح حسب الرغبة، معلقتين كبار زيت، معلقة صغيرة توم مفروم، معلقة صغيرة زنجبيل فريش. ومعلقتين كبار زبادي. نقلب الفراخ مع كل مكونات التتبيلة كويس جدا لحد ما كل قطعة تتغلف بالكامل، وبعدها نغطيها ونسيبها في التلاجة من ساعتين ل3، ولو من بالليل هيكون أفضل. والتكة هنا إن الزبادي بيساعد على تطرية الفراخ، والوقت الكافي للتتبيل بيخلي النكهة تدخل لجواها. بعد التتبيل نسخن طاسة كويس ونضيف مكعبين زبدة مع معلقة صغيرة زيت، وننزل الفراخ ونقلبها من وقت للتاني. في البداية هتنزل عصارة، فهنسيبها لحد ما العصارة تنشف تماماً، وبعدها نسيب الفراخ تاخد لون ذهبي جميل. لو الفراخ نزلت عصارة كتير سيبيها لحد ما العصارة تتبخر، وبعدها اديها فرصة تتحمر. ما تغطيش الطاسة أثناء التحمير لأن التغطية هتخلي الفراخ أقرب للتسوية بالبخار. لما تستوي وتاخد اللون المطلوب نرفعها ونسيبها على جنب. في طاسة تانية نحط مكعب زبدة مع معلقة صغيرة زيت، وخلي بالك بنحط الزيت عشان الزبدة ما تنحرقش. ونضيف معلقة صغيرة كمون حب، و3 حبات هيل، وورقتين لورا، وعود قرفة. نقلبهم حوالي نص دقيقة بس لحد ما ريحة التوابل تطلع من غير ما تتحرق. بعد كده ننزل ببصلة متوسطة مفرومة ونقلب لحد ما تدبل وتاخد لون خفيف. قلبيه على نار متوسطة علشان يدبل بالتدريج من غير ما يتحرق. ما تستعجليش عليه، خليه لحد ما يبقى طري وشفاف وياخد لون ذهبي خفيف. وبعدها نضيف معلقة صغيرة زنجبيل ومعلقة صغيرة توم مفروم، ونقلب لحد ما ريحتهم تظهر. ننزل بعد كده بحبة طماطم متوسطة متقطعة مكعبات، ومعلقة كبيرة صلصة طماطم، ونقلبهم كويس لحد ما الطماطم تبدأ تطرى وتتسبك. بعدها نضيف نص كوب كاجو ونقلبه مع الخليط. الهدف إن الكاجو يسخن ويتشوح خفيف ويطلع نكهته، مش يتحمر زيادة. ثم نضيف معلقة صغيرة جرم مسالة، معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، معلقة صغيرة كمون، معلقة صغيرة فلفل أحمر، ومعلقة صغيرة كركم، وملح حسب الرغبة. نقلب التوابل شوية لحد ما ريحتها تطلع. نضيف بعد كده كوبايتين مية ونوطي النار ونسيب الخليط يتسبك لحد ما الطماطم والكاجو يطروا كويس. ما تستعجليش الخطوة دي لأن التسبيك الهادي بيجمع كل النكهات مع بعض. بعد كده ننقل الخليط للخلاط ونضربه كويس جدا لحد ما يبقى ناعم ومتجانس تماما. التكة المهمة، ما تمليش الخلاط وهو الخليط سخن جدا لأن البخار ممكن يعمل ضغط ويفتح الغطا. الأفضل نسيبه يهدى شوية، ولو الخلاط صغير نضرب الخليط على دفعات. بعدها نصفيه بمصفى ناعمة. التصفية تكة مهمة جدا لأنها بتخلي الصوص ناعم وحريري وتتخلص من أي قطع توابل أو قشور. نضغط عليه بالمعلقة بهدوء
علشان نستخلص أكبر كمية من الصوص ونتخلص من أي بواقي توابل صحيحة أو قشور أو تكتلات صغيرة. نرجع الصوص للطاسة وننزل فيه الفراخ اللي سويناها ونقلبهم مع بعض. وبعدها نضيف كوباية كريمة طبخ ونقلب على نار هادية. ولو ما عندكيش كريمة طبخ استخدمي زبادي. نسيب الفراخ والصوص حوالي 10 دقايق على نار هادية لحد ما الصوص يتقل والفراخ تتشرب النكهة. لو محتاج ملح نظبطه. كده الدجاج استوى وأصبحت الأكلة جاهزة. نرفعها من على النار. هنضيف شرايح أو مكعبات صغيرة من الزبدة مع شوية من كريمة الطبخ عشان الزبدة تدوب والكريمة تندمج مع الصوص. والتكة هنا إن الزبدة والكريمة في الآخر بيدوا الصوص قوام كريمي ناعم ولمعة جميلة وطعم غني. وبالنسبة للرز هنستخدم 3 أكواب رز بسمتي مغسول كويس ومن غير نقع. نحط مية مغلية في حلة ونضيف معلقة كبيرة ملح ومعلقة كبيرة زيت، وبعدها ننزل الرز ونسيبه على النار لحد ما يستوي تماماً. نصفي الرز من المية ونرجعه للحلة على نار هادية جداً، ونضيف مكعبات زبدة ونغطيه ونسيبه حوالي 3 ل 4 دقايق. وبعدها نفلفله بالشوكة بهدوء علشان حبات الرز تفضل طويلة ومفلفلة. وهو كده وصفتنا بقت جاهزة. نقدم الرز البسمتي المفلفل جنب الدجاج بالزبدة والكاجو والكريمة، وممكن نزين الوش بشوية كاجو محمص. وأهم تكة، لو عايزة الطعم يبقى أقرب لطعم المطاعم ما تستعجليش التتبيلة وما تستغنيش عن تحميص التوابل وتصفية الصوص والزبدة في آخر خطوة. الحاجات البسيطة دي هي اللي بتفرق جدا في النتيجة. وبكده نكون خلصنا وصفتنا. ولو عجبتكم ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا المتابعة علشان يوصل لكم كل جديد، واكتبوا لي رأيكم في التعليقات. كان معاكم تيسير أبو دهب، وبالهنا والشفا.